المسابقة هي مسابقة تتنظمها وزارة السياحة كل سنة بالتعاون مع المهنيين ديال القطاع السياحي، وهي مناسبة لأجل خلق روح المنافسة عند المتدربين ديالنا اللي هما تيعيشوا طيلة 3 أيام واحد الجو ديال المنافسة اللي تيكون فيه المعلم والمدير والتلميذ بحال بحال، وتيكون واحد الجو حماسي اللي كيتنافسوا فيه جميع المتدربين، وفي الاخير تيكون واحد يعني كنعطيو واحد الجائزة للطلبة المتميزين اللي هما المتدربين ديالنا ديال المعاهد الفندقية والسياحيه. علاش اختارينا نديروا هاد المسابقة في مدينة اصيله؟ لان اصيلة مدينة مغربية جميلة، كتميز بمؤهلات طبيعية وسياحيه ضخمة، وهي قريبه من مدينة طنجه وقريبه من اسبانيا، من اوروبا، باب اوروبا. ويعني كان اختارينا هاد العام اننا نديروها في اصيلة باش نعرفوا بهاد المدينة الجميلة وباش نحثوا السياح المغاربة والاجانب على زيارة هاد المدينة.